بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، الحديث المسلسل بيوم العيد في غالبه. أخبركم شيخ زكريا رحمه الله إلى سنده إلى شاوري الله قال: شافهني أبو الطاهر إن لم يكن في يوم عيد فعلا فإجازة عن الشيخ أحمد النخلي إن لم يكن فعلا بيوم عيد فإجازة. قال: سمعت الشيخ محمد بن العلاء البابلي بالمسجد الحرام في يوم عيد الفطر عن أبي النجاة سالم بن محمد عن محمد بن عبد الرحمن الألقمي عن أبي الفضل الجلال السيوطي قال: أخبرنا الحافظ تقي الدين محمد بن فهد الهاشمي سماعا عليه بالمسجد الحرام في يوم الفطر بين الصلاة والخطبة. قال: أخبرنا الحافظ أبو حامد محمد بن عبد الله بن زهيرة سماعا عليه في يوم عيد الفطر. قال: أخبرنا أبو عبد الله محمد بن أحمد الأنصاري سماعا عليه في يوم عيد الفطر. قال: أخبرنا الحافظ أبو عمرو عثمان بن محمد التوزري سماعا عليه في يوم عيد الفطر. قال: أخبرنا أبو الحسن علي بن هبة الله الهميري سماعا عليه في يوم عيد الفطر. قال: أخبرنا الحافظ أبو الطاهر السلفي سماعا في يوم عيد. قال: أخبرنا أبو محمد عبيد الله بن علي الأبنوسي ببغداد في يوم عيد. قال: أخبرنا القاضي أبو الطيب الطبري في يوم عيد. قال: أخبرنا أبو أحمد بن غتريف بجرجان في يوم عيد. قال: حدثنا ابن ذاهب الوراق في يوم عيد. قال: حدثني أبو عبد الله أحمد بن محمد بن الأخت سليمان بن حرب في يوم عيد. قال: حدثنا سفيان الثوري في يوم عيد. قال: حدثنا ابن جريج في يوم عيد. قال: حدثنا عطاء بن أبي رباح في يوم عيد. قال: حدثنا ابن عباس رضي الله عنهما في يوم عيد. قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عيد فطر أو قال أضحى، فلما فرغ من الصلاة أقبل علينا بوجهه فقال: أيها الناس، قد أصبتم خيرا، فمن أحب أن ينصرف فلينصرف، ومن أحب أن يقيم حتى يسمع الخطبة فليقيم. انتهى. وأنا أقول أيضا أن سمعت هذا الحديث يوم العيد الفطر مشافهة على الشيخ محمد زكريا رحمه الله تعالى عليه، وقرأته في الدرس يوم الجمعة، فهو عيد الهفتة. وأنا أجيز لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. قبلنا جزاكم الله.